الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعل منه نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. نعود معكم مع الأمسية الشعرية مع الشعراء المميزين، الشاعر الكبير يوسف الشنيني، والشاعر غالي مجيديع المحمادي، والشاعر عبد العزيز المثيلي. نبتدي مع الشاعر الكبير يوسف الشنيني ليمتعنا بما عنده. يقول: عطني يا هاجوسي لياجيتك مجال، واكرم ضماي من العدود الصافية طرقي، نصاك بلا جنيه ولا ريال، في حزة في هالمحاجر غافية، ما جاب هاللي دوم ياتي بالرجال، المال يوم الله ضعونه لافيه، جاك وطرق بابك وفي صدره سؤال، لعل يا جد له إجابة شافيه، الشعر دام انه عواطف مع خيال، متبوع بالوزن ثم القافية، واللي يغنونه على المنبر عيال، لكن تفرق وافيه عن حافية، السر فالافواه ولا فالمقال، ولا يا هاجس فالنوايا الخافية، مدري لكن أشوف روس لا تزال تعصب جماجمها عصابة مافية، ما همها لو تدخل حروب وقتال، من شان ترسي فالمياه الدافية. الله يمد صدورنا صوب الشمال ويزيدنا دام الستيرة ضافية، أقعد وحيد سامر نجوم الليالي خير من خمة وجيهن طافية، مثل ما نعشق فالسما برق الخيال، تملك محبتنا القلوب الوافية، أحد اليوم غاب ما قلنا تعال، عن غيبته فترة وجوده كافية، وبعض الأوادم لو يغيب أدنات حال، كنا فقدنا مع غيابه عافية. وسلامتكم. صح لسانك وابداع ابداع شاعرنا. ننتقل مع الشاعر غالي مجيديع فليتحفنا بما عنده. الله يمسيكم بالخير. أقول: رقيت في راس الطوال الصعايب، وسخرت شعري للرجال الحكيمة، واخترت منها النادرات الوهايب، من فكر شاعر ما يعرف الهزيمة، وامشي واجنب هرج في كل غايب، واحبكم يا اهل القلوب السليمة، واموت دون اعرف دروب النشايب، واخطي ولو ان الخطايا سقيمة، ما كل شخص في دعاويه صايب، ولولا اختلاف الراي ما به ظليمة، بعض الرجال تقول نار اللهايب، وبعض الرجال أفعال راسه عظيمة، وبعض الرجال الفكر والعقل خايب، وبعض الرجال أفكارهم مستقيمة، وبعض الرجال يحل وقت النوايب، وبعض الرجال فعول فعله عديمة، وبعض الرجال يعرف قدر القرايب، وبعض الرجال يصد لو هو رحيمه، وبعض الرجال إن جيت تلقى الطلايب، وبعض الرجال إن جيت تلقى العزيمة، وبعض الرجال عقاب لو راي شايب، وبعض الرجال يذب درب الخريمة، ويا هيه يلي ما تعرف المعايب. بعطيك درس من الدروس العظيم القديمة، ربعك ذرى وظلال مثل السحايب، ترقى بهم في كل بتلن مقيمة، واختامها يا رب مجرى الهبايب، تجعل حياتي بين صبر وعزيمة. صح الله لسانك. ننتقل مع الشاعر عبد العزيز المثيلي. بسم الله. والله ما خلوا لنا شيء، يوسف وغالي ما خلوا شيء ينقال. يقول: الله خلق فينا الوفاء والكرامة، ناخذ دروس أيامنا ونتعلم، لكن هذا الوقت مدري. علامة، حتى نهاره يا جماعة مظلم. أحد يقول ولا يبرهن كلامه، وحد فعل يمناه عنه يتكلم، وحد خذ من الطيب ذروة سنامه، وخلوه لأجيال النشامة معلم. وبعض العرب ما عرفوا شنه نظامه، على علوم الغير دوم يتعلم، من جاء يسلم شككوا في سلامه، وكان ما سلم علامه ما سلم، واللي بيرقى فوق قالوا علامه، ما هو بعقله والله انه يتحلم. يا صاحبي ما عاد فيها ملامه، كل وله جرح ومنه يتألم. الله يستر لا تقوم القيامة ما دام كل الناس قامت تظلم. سلامتكم. ما دام كل الناس قامت تظلم. الله الله، صح لسانك. ننتقل مع شاعرنا يوسف الشنيني. هذه القصيدة منبرية أنا قد شاركت بها في زواج عبد الله مجيديع المحمادي أخو الشاعر غالي، وما عليكم زود بالنيابة. طلبها أبو سلطان، وأبو سلطان يستاهل نلبي طلبه. يقول: ألا يا بري حالي من الحظ يا برياه، ولا يا كسر قلبي ويا قطع شرياني، يوم اني كذا مبدع ولا واحد نشناه، ورا العالم الثالث يا عساف يا شناني، وانا لا وقفت اقف ولا من بديت بجاه، معود بجاه ذاخره لي والاخواني، لكن نسمع الحكمه من اللي نطق لك فاه، ولا تستمع في هرجه انسان هرياني، بل العالم الثالث وانا ابوك من مولاه، تقواي حسب انه على القوم قوماني، لنا المركز الأول ولا غيره بنرضاه، لو يجملون بعيننا المركز الثاني، على المرجلة ولا الشعر يا عسى طرياه، يشقي هذاك اللي على القاف سهراني، وانا المنبر احوسه ولا قد طلبت رضاه، ولا يزعلون اصحابي فلان وفلان، يحب الشعر لكن ماني بتفق وياه، لصار الشعر منبر للأحقاد يشعاني، وانا اشوف لي فرض ما حد قام هو صلاه، تقال ماله معهل الدين تبياني، ليا سلم امامه وعاين على يسراه، لقى الصف ما به غير هندي وسوداني، لكن عندنا يا سليم سجادته ودعاه وتعويذته من كل حاسد وشيطاني، لنا عرش بلقيسه وعفريته اللي جاه، ولنا خاتم سليمانه اللي من أزماني، ولنا كنز قارونه قبل ربنا يبلاه ويهلكه، وإنه في ثرى الأرض جثماني، ولنا وصف لقمانه الابنه بعد وصاه وصاة اليوم الدين في خط عثماني، ولنا ذكر خنسائه وصخره ومن غناه بوادي صفينه يوم كثرنا الأحزان، يا الله إنك لا تغير علينا ابناه بعد كثرة والشعار في كل ميداني، يا عيباه يا بعض الجنايات يا عيباه، نبا شاعر بطران ما هو طفراني، اليامن وقف كنا القصيدة على يمناه، هنوف تعلق بوه رجلها الحاني، ماني والله مطول قصيدي وانا لولاه، ما يمدى جميع الخلق تصغي بلا ذاني، سلامي من الهاجس المنهوه نية وحاه، سلام يعم ويسمع قاصي وداني، بعد جابنا الله عند غالي على مركاه، يدينا الجزالة ترسم أشكال والواني، وقف عند بن نايف بقاف حكم مبناه، وقوف يجملنا ليا ساحل عماني، هذا والله المنبر اللي سلت عن حلياه، ما هو منبر يقضي لوازيم دياني، من العزوة اللي لا ثقل حملها تنصاه، وتعدل موازينه على عاتق إحصاني، يقولون صقر وخيضر العام في مثواه، وأنا أقول عانوا صقر أشوفه بالعياني. سلامتكم. صح لسانك والله، الله يرحم الشيخ صقر. وننتقل مع شاعرنا غالي. الله يبيض وجهك يا ابو عساف ويجملنا على رد الجميل، انت وافي طال عمرك. هذه بعطيكم قصيدة لقيتها أمام الأمير محمد بن نايف. عام 33 قبل يتوفى الملك عبد الله رحمة الله عليه. القصائد أمام الأمير يمكن 4 تقريبا، بس اللي حافظها ومتقن حفظها هذه. فأقول الله يعز اللي رفع راية الدين، والله يعز أهل العزومة القوية، ويعز حكام على الشعب وافين، الشعب وافي والحكومة وفية. عبد العزيز اللي جمعنا من سنين ووحد قبايلها بصبح وعشية، ثم قال حنا مرجحين الموازين، نحكم بشرع الله وسنة نبيه، من عهد أبو تركي وحكم السلاطين، حكامنا حكام والنار حية. واليوم في عهد الملوك الميامين، في عهد أبو متعب والأرياندية، في ظل حكام على العسر واللين، أهل الكرم والمد الحاتمية، في حكمها العادل عزوم وبراهين، وفي ظل أبو متعب ذرى كل هيا. يشهد لك الشعب السعودي ملايين، يشهد بكل أفعالك الواقعية. والله لو اكتب في ملكنا دواوين، ولو اني امشي لين نجد العذية، اني موفي والوفا يعتبر دين، دين انه يبقى يا ملكنا علي. وسلمان ولي العهد عز العزيزين، افعالها اللي تاخذ الاولية، واميرنا محمد على الراس والعين، امير ما قد شافت العين زيه، اميرنا اسمه من نحت بين قوسين، مبروز ومكتوب بالابجدية، اسم تعلى واعتلى فوق نجمين، حنكه وكل وقفاتك الصيرمية، يا امير حنا للوغى مستعدين، هيبه ولك منا سلام وتحية، هذا الحرف تمركم في الميادين، عمره ترى يا سيدي فوق 100، فيها الرجال اللي تصد المعادين، رجال زادت فيهم المعنوية، دون الوطن يا سيدي بين 2، أم النصر ولا سهوم المنية. وسلامتكم. صح لسانك، أم النصر ولا سهوم المنية، مشرفنا يا شاعرنا دائما. ننتقل ونختم أمسيتنا مع الشاعر عبد العزيز المثيلي. نبي نعطيكم موال. أقول يا وجودي وجد من هو روحوا عنه عياله، وهو عود فيه هم وفيه غم وفيه عله، روحوا وخلوه في وسط الخلا جالس لحاله، ماشي عنده زاد ولا ما ولا بيت يظل، صاح من كثر الهموم وحالته ما هي بحاله، لا ذكر همه عيونه دمعه قامت تهله. أقول يا وجودي وجد من هو روحوا عنه عياله، وهو عود فيه هم وفيه غم وفيه عله، روحوا وخلوه في وسط الخلا جالس الحاله، ماش عنده زاد ولا ما ولا بيت يظله، صاح من كثر الهموم وحالته ما هي بحاله، لا ذكر همه عيونه دمعها قامت تهله، قال يلي كل ما ضاقت على عبده يساله، يا إله لا دعاه العبد في عسر يحله، أبكنا في منزل معرف جنوبه من شماله، في محل كل خلق الله والله ما تدله، أعرف أن الموت يا ربي بياتي لا محالة، والله أن الموت للي مثل حالي راح تله، ذا ترى والله حال اللي زمانه ما صفاله، كل ما روح يبه شيء يعجز ما وصل له. سلامت. صح لسانك. يشاركنا بعد إذن الشعراء الشاعر عبد المجيد سعدي الثابتي بقصيدة، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بالحقيقة لم أستعد للأمسية هذه، ولكن حبيت أشارك بقصيدة. هذا الخطأ اللي ما توقعت يخطيه، شف كيف كشر طيب القلب نابه، أثر الحسد لا عشعش بصدر راعيه، يزرع من قلوب الحبايب ذيابه. اللي تعلم من سكوتي تماديه، علمني يستقبل خطاه برحابه، والواجب انه لو جحد فزعتي فيه، ما يجحد حقوق النسب والقرابه. وانا اللي يوم ان المصايب تبكيه، كنت اقرب لها الضيق تهمن ثيابه. اللي تعافى اوله ينعاف تاليه، وانا كفى صدري من الحزن ما به، من لا وقف لي وقفه رجال ما بيه، يغني عن حضور المقفي غيابه. ومن لا فزع بالكايده مع بنيخيه، وقت الرخاء ما يحسب حساب لابه. علمت غيري كيف لا صد ما جيه، وانا تعلمت الصبر والصلابه، اصد والضحكه من هنيه لهني، وازداد بوقوعي شموخ ومهابه. لان الكتوم من ما لقى من يواسيه، اما نشته ما علمت بمصابه، لا صار بعدي عن رفيقي بيرضيه، نذر علي اني فلا طق بابه. الضعف ما طيقه ولا طيق طاريه، والدمع ما يرقى ولا يرقابه. اما جمعت وجيه ما فرق وجيه، ومن لا بنيته ما سعيت الخرابه. مثلي يعيش برفعته وبمعاليه، وان طاح طاح من الثرى للسحابه. قناعة اللي كسرت الخبز تغنيه، وشجاعة اللي ما يخاف المجابه. بدري علي يحسب حسابه وحاكيه، وبدري عليه يشيلني من حسابه. كان يعتقته بعتقه رأفة فيه، بعض العرب معزتك باجتنابه. ما هو علشانه عشان المشاريه، صرت احتمل زلات حضرة جنابه. وانا لو اني بلتفت ليه، الرمح غالي والفريسه ذبابه. اللي كسر في خاطرك شخص تغليه، حتى المعاتب تستحي من عتابه. اللي سكن صدري من الحزن يكفيه، ملت تفاصيلي سكوت ورتابه. شف من متى وانا اتحمل بلاويه، واليا متى ونحترق من عذابه. احزان تنثرني من التيه للتيه، واحزان تجمعني كآبه كآبه. كان احترامي للقرابه مجريه، يا شيخ ملعون امها من قرابه. من لا يراعي خوتك لا تراعيه، ومن لا يقدر هيبتك لا تهابه. لو كل مخطي بستحي منه وارضيه، نزلت قدري للردي والزلابه. من هالدقيقه عطف وخلاص ما فيه، والله لبدل طيبتي بالطلابه. يا هيه مثلي ما يقولون له، مثلي يخاطب باحترام وذرابه. اللي بيدخل في مزاجي بسويه، وخاطب الفض الغليظ بخطابه. مثل الغلا اللي باخذه منه بعطيه، يسمع جوابي مثل ما اسمع جوابه. وانا اليامن قلت لي قول بوفيه، ومثلي اليامن وكد العلم جابه. سمى تحدي سمها اللي تسميه، بس الوكاد انما هو باستجابه. اللي ما هو بقد المواجه يخليه، ومن لا قدرت تهيبه منك هابه. الله يعز وجيه ويطمن وجيه، وحنا بشر لكن بشر وسط غابه. ومن لا فزع بالكايده مع بني خيه، وقت الرخاء ما يحسب حساب لابه. سلامتكم. سالم صح لسانك. الآن مع شاعرنا المبدع يوسف الشنيني. والله ما أدري أنتم تبون نعطيكم غزل ولا غزل ممنوع؟ في واحد منع، في واحد ما سمح. أبشر. يقول قولوا البنت العز والمال الوفير. هذه القصيدة طالبها سهم سليم اليوم العصر. اي والله. يقول قولوا البنت العز والمال الوفير، اللي هدبها كف طالب مغفرة، اللي قلنا لها البيبسي عصير تضحك علينا بالثنايا المبهرة، تقول ذا مشروب غازي يا خطير، غير مفاهيمك وقلبك ذكره، ترى العصير اللي تقوله شي غير يجيك طازج من مكينة معصرة، حنا تعلمنا الحياة من الأخير وانت تعيش من العدم للمقبرة، إن كان يوسف من عباد الله فقير، ما الله عطاه من السبايك قنطرة، ما الله كتب له حمل مع ذاك البعير، يوم التفت صوبه ونابه كشره، فأنا عطاني ربي البحر الغزير اللي على أمواجه عيونك مبحرة. أبدأ القصيدة وأنت عيونك بخير، واللي انتهيت أشوفها متأثرة، كانها تقول أخاف من سوء المصير، ما درسوك العفو عند المقدرة، سل لجل أصورك سيف شطير، من قبل أشوفك ما خرج من مغفرة، بيني وبين الفكر شر مستطير، لجلك بيني وبين الفكر شر مستطير، لجلك ألطخ هاش سيب المحبرة، مجنون أشوف إن الأدب ما هو جرير، عاقل يخوفني مسمى الشنفرة، هل يا ذكرتك انكسر بالصدر زير، وتدفقت من هالخمورة المسكرة، هي والله إن قلبي الطاريش يطير، مثل الفراشة في الحقولة المزهرة، يفوح من ذكرات في صدري عبير، كل من لقاني قال وش هالمعطرة، حتى وانا القي شعر للجمع الغفير، مع تقتي الشاعر وهو في منبره، صحيح انا مملك من المال الكثير، وداري احوال كثيرة معسره، ابكي اليا صار البكا راح الضمير، واضحك بوجه ظروفي المتبعثره، لكني يملك قلب له صرح كبير، ما يوم ضمت باحته غيرك مرة، عشتي بها ميرة يدلعها الامير، وانتي تشوفين البشر متجمهره، عينت لك من خالص اشواقي وزير، وزرعت لك من وارف الحب اشجره، ونضحت من عشقي على صدرك غدير، وجاك الوفا مني سنينه ممطره، جوارحي في كل شيء تستخير، الا معك لو هي بطيحه وعثره، واليوم يا بنت الفواكه والعصير، يلي هدبك انقام يطغى محجره، رحتي مراح عقب الخاف كثير، سبحان من هو خالقه ومصبره، أحسن عزايا الله وبالله استجير، لو كان صدري مثل فوح المجمرة. وسلامتكم. الله الله، إبداع، صح الله لسانك. ننتقل مع شاعرنا غالي فليتحفنا بما عنده. أقول يا بنت أنا قلبي من الهجر مجروح، وصوتك يخافت في جميع الزوايا، وروحي تنادي لك على غير مصلوح، وحبك سطى بين الضلوع الحنايا، اضحك واجامل وقت ما الهم وافوح، واقول ليت كثرين الخطايا، يا بنت غيرك ما اقدر اغلي وابوح، باسرار في قلبي وزج الخفايا. اي والله ان الوصل بالحب مسموح، بس اني ابغى السليمة النوايا. رحت الطبيب وقلت قلبي به جروح، قال انت يبغالك علاج الكوايا عشان تنسى عشق صاحبك ويروح، ولا عاد يبقى له بروحك بقايا. قلت انت ناوي تذبح القلب بالسفوح، وشلون بنسى كاملة فالمزايا. حبه قديم في ضميري له صروح، عروق دمي في فراقه بكايا. ما عاد اجيك وشوف تبري الروح، يا ليت اشوفه قبل ياتي عزايا. وسلامتكم. صح الله لسانك. نختتم امسيتنا مع الشاعر عبد العزيز المثيلي. اولا بيتين ما دام الشعار عطونا غزل. يقول يا اصحابنا هذا الحب ما به مسرة، جربته لكن تبت الف توبه، حبيت انا اخوك في العمر مرة، من بعدها حلفت ما احب نوبه. يقول يا اصحابنا هذا الحب ما به مسرة، جربته لكن تبت الف توبه، حبيت انا يا اخوك في العمر مرة، من بعدها حلفت ما احب نوبه. يقول تعال عند اللي يعزك ويغليك، لا تروح للي كل ما جيت يجفاك. كم لي سنة وانا احبك وداريك، وازعل العالم عشان اكسب ارضاك. ما انته بلاقي شخص مثلي يخاويك، ما ينفعك هذا ولا ينفعك ذاك. روحت مع عالم تغير مباديك، لين اختلف علمك ونهجك ومبداك. واليوم تندم يوم خابت مساعيك، من هو جبرك اصبر على فعل يمناك. واليوم تندم عقب خابت مساعيك، ما هو جبرك اصبر على فعل يمناك. ولا انا لا شك ناسيك ناسيك، اما نسيت اليوم بكره ابنساك. من اول افرح كل محل طريق، واليوم ما ابغى منك يا كود فرقاك. سلامتكم. سالم صح لسانك. في الختام نشكر شعرانا بيض الله وجيهكم، كما لا يفوتنا نشكر سهم سليم على جهوده في إنجاح هذه الأمسية. السلام عليكم ورحمة الله.